نسمعها لكل جني ولكل شيطان، لكل مارد، لكل عاشق، لكل كافر جاحد، لكل محارب معاند، نسمعها رغما عنك. تسمع، اسمع. قال الله جل وعلا: وهو الله لا إله إلا هو الذي سبحانه بأمره سبحانه قال الله: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي نسفا، ينسفها ربي، ينسفها ربي نسفا، فيضرها قاعا صفصفا. ويسألونك عن الجبال مهما علت أسحاركم عقدكم كفركم جحودكم عصيانكم تمردكم حربكم تجديدكم داؤكم سلبكم عطبكم مهما على حقدكم مكركم خداعكم نفاقكم مهما على سوادكم ظلمتكم مهما كان ساحركم ساحرتكم فإن الله تعالى الآمر سبحانه والله جل وعلا القادر القاهر لا إله إلا هو. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، نسمعها لكل ملك بملوك الجن سكن أمة سكن زوجة سكن بطنا رحيما مبايضا خصرا صدرا عقلا فهما صنعا بصرا، إلى كل من جاء إلى الجمال والقوام والسعادة والخلق، جاء إلى البر والصلة والتصدق والإحسان، إلى كل من يسكن الآن ويسمع إليك وإن كنت قريبا بعيد، إلى إليك وأنت معها حولها فاسمع إلى الله العظيم الجبار القهار الآمر. قال الله: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، إلى كل من تعاظم مع مرور الزمن والأيام والأعوام فظن أنه قوي قادر قاهر يعذب كيف شاء ويحرم كيف شاء يسلب النعم كيف شاء ويشوه النعم والقوام والجمال كيف شاء، إليك وأنت تسمع فاسمع وتصور. إنها الجبال، إنها الجبال ما أقواها، إنها الجبال مع سمكها وطولها وصلابتها، إنها الجبال الله جل وعلا يأمر فيقول سبحانه فتكون الاستجابة. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، الجبال أوتادا ينسفها ربي نسفا، انتهى أجلها وظيفتها مهمتها وجاء الأجل من الله، ولكل أجل كتاب وسحركم يبطل بإذن الله تعالى. ألم تسمع قول الله: ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. الله يأمر الأرض تزلزل الأرض زلزالها، يومئذ تحدث أخبارها، الجبال يأمر الله فينسفها ربي نسفا. فاسمع إلى عظمة الله، هذا خلق الله وهذا أمر الله، وكان أمر الله قدرا مقدورا، لا يقدر عليه إنس ولا جان، لا يوقفه إنس ولا جان ولا شيطان. جاء أمر الله جل وعلا وأمره نافذ في البطون والأرحام، في العقول والأفهام، في الأيدي والأقدام، في اليقظة والمنام، في كل حال، في كل حل، في كل ترحال. جاء أمر الله الإنس والجان، جاء أمر الله فكان أمر الله مفعولا. لا رد لحكمه، لا رد لقضائه، لا رد للطفه، لا رد لرحمته. هو الله لا إله إلا هو.
ويسألونك عن الجبال. إلى كل جن طيار طار فوق الجبال. أما رأيت طولها وعظمتها واتساعها؟ أما رأيت قوتها؟ أما رأيت صبرها وجلدها؟ أما رأيت إنها الجبال. يسألونك عن الجبال يا محمد، يسألونك عن الجبال. هذه الجبال خالقها ربي، خالقها ربي، صانعها ربي، الذي يأمرها ربي. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. الله أمر، اسمع إلى قول الله، قال سآوي إلى جبل، ظن أن الجبل بطوله واتساع وعظمته سيحميه من أمر الله. فاسمع، إياك أن تظن أن الساحر يحميك، أو تظن أن إبليس أو شيطان يحميك، أو بطن أو رحم يحميك. إياك أن تظن أن قبر يحميك. إياك أن تظن أن سحر أو حسد أو عش يحميك. قال الله مبينا، قال الله تعالى، قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. حال بينهما الموج فالبحر بأمر الله أتى، والجبل بأمر الله كان، بفضل الله تعالى أمره عند الله، فنسفه الله، أغرقه الله. هذه أحوالكم، هذه أبدانكم، هذه أسحاركم، هذا مكركم وخداعكم. إذا جاء أمر الله فنسأل الله سؤالا ودعاء ورجاء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، إله مرة ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله. نقر ونشهد ونشهد الله وملائكته وجميع خلقه أننا نعبده وحده لا نشرك به شيئا، أنه الله لا إله إلا هو، لا ند له ولا شريك. خاب السحرة، خاب الكفرة والفاجرة، فلله الحمد والمنة على نعمه التي تترى والتوالى، شفاء ودواء، بلسم وعافية، قرآن ربي، آي القرآن، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسار، لا يزيد اليهود في البدن إلا خسار، ولا يزيد النصارى في البدن إلا خسار، ولا يزيد الماسونيين في البدن إلا خسار، ولا يزيد المشركين في البدن إلا خسار، ولا يزيد الكافرين في البدن إلا خسار، ولا يزيد العائنين في البدن إلا خسار، ولا يزيد الحاسدين في البدن إلا خسار، ولا يزيد العاشقين في البدن إلا خسار، ولا يزيد الظالمين في البدن إلا خسار. إن الله لا إله
إلا هو رب الجبال والبحار، ينسف الأسحار في البدن نسفا، ينسفها في كل مكان نسفا، ينسفها في القبور نسفا، ينسفها في البطون نسفا، ينسفها في الأرحام نسفا. نسأله الله الذي لا يعجز شيء في الأرض ولا في السماء أن ينسفها، أن يحطمها، أن يدمرها، أن يفكها ويحلها، إنه الله. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد.